أهلين ومرحبا، شنو أخباركم؟ معنا طريقة سلطة الفلفل، فلفل حار وفلفل حلو. حطيت مكس مع بعضهم باش ما يقعدش الصوص حار واجد. قليت الفلفل، حطيته في ست البيت، حولت القشرة من برا، حولت البذرة لو متبشي حار بالشكل هذا. وحطيت جبنة طروف، تقدر تحطي جبنة كريمي. حطيت 3 ل4 جبنة طروف، طبعا الكمية حسب الرغبة وحسب عدد الفلفل. حطيت ملعقة طحينة، وبعدين حطيت بهاراتنا ملح وفلفل وكمون، وحطيت هنا 3 طرف تومة، تقدر تضيفي كروية